اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، أن ترحم سلطاننا قابوس وتسكنه الفردوس الأعلى في الجنة يا رب العالمين. اللهم ما قدم السلطان قابوس للإسلام والمسلمين فاجعله في ميزان حسناته يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم، يا الله يا الله، يا من رفعت السماء بلا عمد ونصبت الجبال بلا وتد، بحق نور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، يا من قلت وقولك الحق ادعني أستجب لكم. اللهم ارحم السلطان قابوس واجعل مثواه الجنة. اللهم ارحم باني عمان السلطان قابوس بن سعيد، رحم الله بسمة لا تنسى، رحم الله بسمة لا تنسى، وقائدا ملهما.